الديفلوبمون تاع الفوتبول تاعنا يعني لي كاتيجوري جون فيات الشبانيه لا كومبوزيسيون تاع لي زيكيب شحال من جوار شحال من ليسونس حاجه مليحه ان هي اول مره يكون اجتماع هك بين لي زاكتور من لي زاكتور تكنيك تاع لو فوتبول ناسيونال سي با اون ديسيزيون ما كانش حتى الفوتبول هذا واحد ما الا انفونتي يعني لو ديبا اي تي ريش l'élément principal qui est fait en un jour quelle catégorie l'asma le footballeur a l'occasion de se développer combien de licences